السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ مزيانين الحمد لله. هذا النهار جيت رحله مع صحباتي وبغينا نفوتوا هذا النهار اليوم الحد وان شاء الله يا ربي. بغيتكم نخليكم مع هذا الفيديو هذا تشوفوا هذا الجبال هذا وما شاء الله يا ربي تبارك الله. شوفوكم راكم تشوفوا معايا هاد الجهه هذه الرائعه وان شاء الله مازال غادي تشوفوا معنا ملي غادي نديروا واحد الطاجين. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا يا البنات. ملي جينا لهاد الطبيعه هاد الرحله هذه شو الصديقه ديالي راه دهن هاد الطويجينه. يا ربي تهز علينا هاد الوباء يا ربي. هي دير السميده يعني نتاع الحرشه. نتمنى تعجبكم هاد الشيء الرحله هذه اللي رحنا درناها. كي غادي ترون درنا الملح يعني كل شيء راه فيها الملح الزيت واحد المعلقه صغيره ديال العسل وخماره ديال الحلوه. درك راه غير ترونها غير بالماء على النار كما راكم تشوفوا معايا البنات. درنا هاد الطيب هاد الحرشه. غادي نديروا الكوتي ديال الصباح. جبنا معنا المسمن والكعك وزيت العود كما راكم تشوفوا معايا والزيتون والعسل. هاتي شوفوا يا البنات شوف تبارك الله خبز وهاد الحرشه اللي طيبناها فوق النار جات روعه يا البنات. شوفوا لاتاي كما راكم تشوفوا معنا درنا النار. درنا هاد المقله اللي راكم تشوفوا فيها باش نديروا فيها البيض. هاد الرحله درناها جميله وزوينه بزاف. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو يا البنات. تبارك الله شوف ما شاء الله يا ربي. شوفوا البيت كيطيب بلا البوطه. الطبيعه وشحال زينه ما شاء الله. اللي شربنا اتاي ديال الصباح درنا الكوتي. غادي ندير لكم معكم النجره. درك راني غادي ندير البصله مع الدجاج هاد الكاميله هذه ديال الفخار يعني ديال الطين. غنقصوا البصله مزيان. هاد الرحله اللي درناها جميله يا البنات. ما كرهتش تكونوا معنا نتوما حيت الاجواء ديال الطبيعه تجي زوينه. دونك غادي ندير الملحه حيت درت الزيت في الاول والعطريه انا خلطتها. غادي ندير العطريه حيت ملي كنمشيو هكا للطبيعه ضروري نخلطوا العطريه. نزيدو واحد شويه عطريه. كو عارفين ملي التحميره وسكينجبير والخرقوم والفلفله. انا غادي ندير الدجاج الاول يطيب كما راكم تشوفوا معايا البنات وقدامهم البرارد نتاع اتاي. الخضره اللي جبناها معنا البطاطا خيزو والمطيشه والشالوط يعني البصله والحرور الحار. عندنا هنا الجلبانه والقوق حيت ما جبناش معنا الحامض اللي كاين احنا نديروه باش نحكوه من باش يتحيد داك الكحوله. احنا نقدروها كما راكم تشوفوا معنا. هيا لا مرميطات الدجاج هو يطيب تبارك الله. كي رحنا نديرو خيزو كما راكم تشوفوا معنا نزيدوا البطاطا. كي راني درنا زدنا واحد شويه ديال الروا.
شوفي نخليوها طيب ملي درنا الخضره والنار راها تقدي وراها طيب لنا القمينه ديالنا يعني الطاجين ديالنا. هو الطاجين اللي درته معكم، الدجاج والقوق وخيزو، ودرنا السلطه بهاد الطبيعه هذه، وعندنا الليمون والخبيز والخبز ها هو كما راكم تشوفوا معايا. نتمنى يعجبكم.